شباب السلام عليكم ورحمة الله. دونك غادي ندير واحد البتي رابيل على لو كور ديال السيمي كونديكتور. دونك المرة اللي دازت في لا كلاس كنا وقفنا في لا بولاريزاسيون ديال الترانزستور. الوغ لي بولاريزاسيون اللي كنا شفنا هاد لو تيب ديال بولاريزاسيون ديال بار كورون دو باز، بولاريزاسيون ديال الترانزستور بار كورون دو باز. دونك هنا قلنا الهدف من هاد لا بولاريزاسيون انه تنحطو داك البوان دو فونكسيونمون في النص، نحاولوا نحطوها في النص ديال في سي سي داكور، باش هنا كتكون عندنا واحد لومبليفيكاسيون كبيره في لا سورسي ديال الترانزستور. وكنا ضنا ان هاد لي كوندونساتور هادو قلنا كيتسموا لي كوندونساتور دو كوبلاج او لا دو ليزون، اللي كيفرقوا لنا ما بين لا كومبوزونت التيرناتيف اللي غادي نامبليفيوها هنايا في لا سورسي، وما بين لو كورون كونتيني ولا لا كومبوزونت كونتيني ديال لا بولاريزاسيون اللي كتمكن لنا انه نفيكسيو لو بوين دو روبو في النص. وقلنا بانه سي اوبتيمال انه يتفيكسا في النص. الوغ دونك هاد لا بولاريزاسيون كنا شفناها هي لو بروميي تيب ديال البولاريزاسيون، وكاين عاوتاني لا بولاريزاسيون بار كورون دو باز اي ريزيستانس دو ليميتور. دونك هنا كنزيدو واحد لا ريزيستانس داكور. دونك نفس لي كالكول تقريبا اللي كيدارو هنايا. دونك ديما كنبداو في لونطري، دونك كنحسبو لو كورون اي بي، ومن بعد نلقاو لو كورون اي سي او لا اي او، وابخي داكور نلقاو لا طونسيون اللي عندنا هنايا ديال في سي داكور. الا لاحظتو تقريبا لي فالور ديال في سي او تقريبا داكور ماشي 100% مي تقريبا راها اوزالونتور ديال 7.5 اللي هي la moitié de l'alimentation VCC. Très bien. Les montages de polarisation les plus utilisés ou les qui تستعملوا تقريبا à 100%، donc هما اللي كيتستعملوا هادو تيب ديال المونتاج هادو كيتسموا par polarisation par pont de résistance ou la en H. donc هنايا la forme ديال H majuscule d'accord. donc هاد la polarisation هادي donc هي لا ميور. علاش؟ لانه كتعطينا واحد لا ستابيليتي بالنسبه للبوين دو روبو او البوين دو فونكسيونمون، سيتادير ان اي سي و في سي او ما كيتغيروش واخا تغير لا طومبيراتور. حنا قلنا بانه لو ترانزستور بيبولير فاش كتغير لا طومبيراتور ديالو و سي نورمال تغير لانه شحال ما خدم مده طويله شحال ما غادي يسخن، وفاش كيسخن داكور كتغير ديك البيتا ديالو، وإلا تغيرات بيتا سيتادير غادي تأثرنا على لا فالور ديال اي سي و في سي او اللي هما لو بوين دو فونكسيونمون. الوغ بالنسبه لهذا المونتاج هذا علاش قلنا مزيان؟ حيت كيعطينا واحد لا ستابيليتي اللي هي مزيانه، واخا كتغير لا طومبيراتور ديال الترانزستور دونك البيتا سي نورمال غادي تغير، ولكن واخا كتغير البيتا هاد التغير هذا ما غاديش ياثرنا على لي فالور ديال في سي او و اي سي، ماشي ما غاديش ياثر كاع 100%، ولكن التاثير غادي يكون صغير بزاف. وهذا الشيء هذا غادي نلاحظوه في دوك لي زيكزارسيس اللي عطيت لكم، وغادي نخدموا كل مونتاج داكور. كل مونتاج غادي نخدموا له اكزارسيس ديالو، غادي نغيروا بيتا بواحد 10%، وغادي نشوفوا التغير ديال اي سي و في سي او. نفس الشيء بالنسبه لهذا المونتاج، ونفس الشيء بالنسبه لهذا المونتاج الثاني. دونك حتى هو غادي نغيروا له اي سي، نغيروا له بيتا، ونشوفوا واش تغيرات في سي او و اي سي وبشحال ديك لا فارياسيون بشحال داكوغ. الا غيرنا بيتا في 10% نورمالمون خاص لي كالكول حتى هما تقريبا يتغيروا ب 10%، ولكن في هذا المونتاج هذا غادي نشوفوا بان التغير غادي يكون بسيط بزاف. الوغ المره اللي دازت كنا قلنا بانه هذا المونتاج هذا عندنا جوج ديال الطرق باش نحسبوا اي سي و في سي او. لا ميثود ابروكسيماتيف اللي قلنا كنعتبروا بان هذا الكورون اللي كيدوز هنا في لاباس كيكون صغير بزاف، دونك كنيغليجيو. وفي الالكترونيك الرابور دو 10 داكوغ كيمكن لينا انه نيغليجيو داك ليليمون صغير. الوغ هنا كنعتبروا بان هاد الكورون اللي كاين هنا كله غادي يدوز في هاد ار 2. الا قلنا هاد الكورون اللي كاين هنايا هو اللي هنايا سيتادير هاد لي ريزيستانس غادي نعتبرهم اون سيري، ونحسبوا باغ ديفيزور دو طونسيون هاد لا طونسيون اللي عندنا هنايا في ار 2 اوكي. ونحسبوا دونك الا حسبنا في ار 2 و في بي او خلاص راه معروفه، جونكسيون بي ان كتساوي 0.7. دونك عندنا هاد لا طونسيون عندنا هاد لا طونسيون، دونك نديرو لا لوا دي مايل ونلقاو هاد لا طونسيون. دونك الا لقينا هاد لا طونسيون
داكوغ وعندنا ار او دونك لا لوا دوم غادي نلقاو اي او و اي او هي نفسها اي سي حيت قلنا بان اي بي راه غادي نيجليجيو ونعتبروه كيساوي زيرو دونك لقينا اي سي غادي نلقاو في ار سي دونك عندنا في ار سي عندنا في ار او دونك نلقاو لا طونسيون في سي او دونك هذه سي لا ميثود لا بلو سامبل لابروكسيماتيف لا ميثود الثانيه اللي هي لا ميثود بريسيز هنا كنستعملوا تيفنا داكوغ كنعتبروا بان هاد لو ترانزستور هو لا شارج داكوغ كنعتبروا بانه هو لا شارج دونك تيفنا شنو كتقول بانه الا بغينا نحسبوا في تيفنا شنو كنديروا كنديبرونشيو هاد لا شارج هادي داكوغ وإلا دبرونشينا هاد لا شارج اكزاكتومون كتولي عندنا هادي اون سيري مع هادي لان هنا ولات عندنا سيركوي اوفير هذا مكاينش اوكي دونك اي تيفنا داكوغ شنو هي هاد لا طونسيون اللي عندنا هنايا داكوغ غادي تولي هي 1.36 ار تيفنا نفس الشيء دونك هنايا هاد لا شارج كتبقى ديبرونشي وكنعتبروا الكورون داخل من هنايا داكوغ وكاين باش كيرجع لاماس دونك الا كان الكورون داخل من هنا داكوغ شنو هاد لا ريزيستونس وهادي كيفاش دايرين اون باراليل داكوغ دونك ار تيفنا هي 9.09 كيلو فوالا دونك لو مونتاج كيولي على هاد الشكل هذا دونك اي تيفنا ار تيفنا وكنرجعوا لي ريزيستونس اللي عندنا هنايا والمونتاج اللي كان من قبل كنرجعوه داكوغ ونحسبوا دابا بار لا لوا دي مايل دونك يو بي بي كتساوي يو ار او بلس يو بي او بلس يو ار بي بي داكوغ دونك هنايا كنديروا هاد لا لوا دي مايل اوكي دونك ابخي نلقاو اي او دونك اي او شنو كتساوي اي بي بي موان في بي او على ار او بلس ار بي بي على بيتا بلس 1 ولاحظوا مزيان ان هاد لو تيرم هذا داكوغ ار بي بي على بيتا بلس 1 كيكون صغير بارابور لار او اوكي دونك غادي يكون صغير بارابور لار او دونك في هاد الحاله هادي il peut être négligé داكوغ دونك لا فارياسيون ديال البيتا اللي تغيرات هنا ب 10% دونك هاد لو تيرم كله داكوغ غادي يكون صغير بارابور لار او اوكي دونك هنا من هنا جات بان هاد لو مونتاج هذا مزيان لانه واخا تغير بيتا داكوغ هاد الحاله هادي اي او ما غاديش تغير بزاف وفي هاد الحاله لو مونتاج غادي يكون بلو ستابل فوالا دونك هنايا سي ابليكاسيون نيميريك لي كالكول اللي كنا بلا غولاسيون اللي كنا لقينا قبيلات دونك حنا لقينا هنا تقدروا تجربوا مثلا اوكي في هاد الحاله هادي تقدروا هنايا تجربوا هاد البيتا هادي داكوغ اللي هنا داير 100 دونك غيروها ب 10% ديروا مثلا 110 وعاودوا لي كالكول غادي تلقاو بان واحد التغير بسيط هنايا ونفس الشيء بالنسبه للفي سي او غادي تلقاو واحد التغير اللي هو بسيط بزاف داكوغ دونك بالنسبه للكالكول ابروكسيماتيف اللي قلنا هنايا اي بي نيجليجي دونك غادي نخدموا بلا ميثود الاولانيه دونك هنايا هادو هما لي فالور اللي غادي يعطيونا دونك تقريبا لي فالور بحال ما كاينش فرق كبير داكوغ دونك هادو هما لي فالور دونك هنا مثلا في سي او لقينا 8.4 هنا 7.74 وكاين واحد الفرق سي نورمال ولكن هاد الفرق هذا بسيط فوالا دونك هاد ليكزارسيس هو اللي كنا شفنا المره اللي دازت في لا سال دو كور داكوغ دونك كنا خدمنا هاد لا كيستيون داكوغ لا كيستيون 3 باغ لا ميثود ابروكسيماتيف دابا حاولوا ديروا لنا لا ميثود بريسيز اوكي دونك غادي تطبقوا نفس هاد لا غولاسيون هادي دونك غتحسبوا ار تيفنا او تيفنا تحولوا الشيما على هاد الشكل هذا وديروا هنايا لا لوا دي مايل باش تلقاو في ار او ومن بعد تلقاو اي او اتسيتيرا داكوغ بنفس الطريقه غادي ديروا هاد لا كيستيون 4 اوكي الوغ بالنسبه لا كيستيون الاولى دونك شنو هو لي تيب ديال بولاريزاسيون دونك هادي قلنا سي لا بولاريزاسيون اون اش لي زافونتاج او لافونتاج ديال هاد لا بولاريزاسيون دونك هنا غنقولوا بانه هاد لا بولاريزاسيون elle permet d'avoir une meilleure stabilité par rapport aux variations de la température ça marche donc هادشي هادي هي لا ريبونس تيب بالنسبه لهاد لا كيستيون اوكي خلاص دونك هنا عندنا هاد ليكزارسيس هذا دونك حتى هو حاولت تخدموه دونك هاد ليكزارسيس هنايا كيعطيونا لي فالور شنو بغينا في سي او كتساوي 0.4 في سي سي بغينا في ام كتساوي 0.2 اي بي دونك كبر من تساوي 10 اي بي سيتادير هنا غادي نخدمو اي بي هو هاد لو كورون هذا اللي دايز هنايا داكوغ اي بي هو لو كورون دو بولاريزاسيون دونك اللي كتعطينا هاد لا ريزيستونس في هاد الحاله غادي نخدمو بلا ميثود سيتادير هنا غادي نخدمو بلا ميثود
ابروكسيماتيف داكوغ نعتبروا بان هذه وهذه اون سيري سا مارش. دونك هنا عطاونا هاد لي فالور وهنا قال لك حنا خصنا نحسبوا لي ريزيستونس ار او و ار 1 و ار 2 اوكي. دونك حنا خصنا نحسبوهم باش نفيكسيو البوان دو فونكسيونمون على حساب هاد لي فالور اللي بغينا. دونك فوالا دونك هاد ليكزارسيس هذا مهم تري بون اكزارسيس دونك حاولوا تخدموه اوكي. وعندنا ابخي عندنا هاد ليكزارسيس وهذا دونك هادو تنشوفوهم من بعد داكوغ ليسونسيال تكونسونطراو بعد على هذا دونك حتى هادو دونك حاولوا تفكروا فيهم تنجاوبوا عليهم من بعد ان شاء الله. دونك هادشي اللي كاين الشباب بور لو مومون دونك بون كوراج. دونك حاولوا تخدموا لي زيكزارسيس و بارطاجيو لي سوليسيون اون بريفي معايا في الواتساب غنكوريجيهم معكم. يلا شباب بون كوراج.